عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان. فضل الإله. أما الليالي العشر فإنها إما ليالي عشر رمضان التي فيها ليلة القدر، وليلة القدر خير من 1000 شهر، وفي كل ليلة من ليالي العشر وغيرها أيضا ينزل الله عز وجل حين يبقى ثلث الليل الآخر إلى السماء الدنيا على وجه لا يعلم كيفيته إلا هو سبحانه وتعالى، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. وإما أن تكون الليالي العشر 10 ذي الحجة التي قال فيها الرسول عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فإن العمل الصالح في 10 ذي الحجة أفضل من العمل الصالح في 10 رمضان، في أيام 10 رمضان، بهذا الحديث. وإنني بهذه المناسبة أود أن أذكر إخواني المسلمين إلى اغتنام الفرصة في هذه الأيام العشر، فإن أكثر المسلمين في غفلة عن فضلها وفضل العمل فيها، ولهذا تمر عليهم وكأنها أيام عادية لا تختص بفضل. فينبغي في 10 ذي الحجة كثرة الطاعة والعمل الصالح بالصلاة والصدقة والصيام وغير ذلك مما يقرب إلى الله تبارك وتعالى. قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان.